Guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام تمام تحضروا هيدا الفيديو. Okay guys، so بما انه كلكم اكيد كلكم شفتوا الاغنية عبود الجديدة، اغنية شامي بتهون. So اليوم رح نعمل فيديو ردة فعلي على اغنية عبود. قبل ما نبلش هيدا الفيديو لا تنسوا تحطوا like، تشتركوا بقناة، وتفعلوا زر الجرس. يلا خلونا نبدأ. اول شي ما شاء الله الاغنية امبارح شفتها لما نزلت، okay؟ خلال 10 دقايق صارت أكثر من 1000 مشاهدة، okay؟ وخلال 4 ساعات صارت مليون، وخلال يوم واحد أو ما بعرف كم ساعات هيك، 24 ساعة هيك، صارت مليونين. ومتأكدة إنه رح يوصل أكثر من 100 مليون مشاهدة. So yeah، خلونا نكمل. ما بعرف ليش شكلي هيك بكاميرا وميك اب، ما بعرف شو صايره بالكاميرا. Okay، so انا شفتها اول ما نزلت، okay؟ كنت عم استناها ثواني وهيك حتى تنزل، فشفتها. بس هلا رح اقول كيف كانت ردة فعلي لما شفتها. Okay، علي الصوت ما تسمعوا. من غير علمي باسمك عيني نادت عليك، واللذة صار عادي بس بالي ضل حوالي، يعني صار عادي تعملني غريب، نظرتك كلها سود وصمتك مريب، عادي بشتاق له غيري فيه، عادي عمره الغدر ما يفيد، عادي عادي حاجة تعلقني فيك، عادي ان شاء الله غيري يرضيك. عالدم عالدم سوا حق صوت اللي دوا، ما بيعوا لاخو والعشرة ما لو عزاين. جار الزمن يا عين بعود اللي مني وفيني، زي الوفا اللي فيه رشوا العدم يروي، وتهون يا قلوب لو خان رمل الأرض تروح ندوب، لو رجعوا لرفاق الدرب تهون يا قلوب لو خان رمل الأرض وتروح ندوب، لو رجعوا لرفاق الدرب. عالدم عالدم ولك سوا حق صوت اللي دوا، ما بيعوا لاخون والعشرة ما تون وعيوبك سكتنا رضينا، لما العرش رافق دروبي قامت حروب علينا، وتهون يا قلوب لو خان رمل الأرض تروح ندوب، لو رجعوا لرفاق الدرب تهون يا قلوب لو خان رمل الأرض وتروح ندوب، لو رجعوا لرفاق الدرب. وعلى عتايب يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي، وتهون يا. Okay، تقييمي فوق المليار، فوق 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 المليار. عن جد كليب بجنن، وصوته بجنن، وستايله بجنن، وغنية بجنن، كليب بجنن، كل شي بجنن. وخلونا نشوف فيديوهات على التيك توك يلي الناس عملوه عليه. So أول وحدة معنا هي رورو. عالدم عالدم سوا صوت اللي دوا ما بيعوا لاخو والعشرة ما لو عزاين. يا أخي رورو بموت فيك. Okay، رورو دائما تعمل إبداع، مبدعة هالبنت، عن جد بحبها كتير. ثاني واحد معنا هو محمد. Okay، اكيد كلكم بتعرفوه. عالدم عالدم ولك سوا صوت اللي دوا ما بيعوا لاخو والعشرة ما لو عزاين. يا اخي كلنا حمادات الشامي من نأب نب نأبدح نبدح نأبدح عم نبدع نبدح. 2000 years later. Okay خلاص انسوا انه هيك بنعمل اشياء حلوة، فهمتوا كيف؟ يعني بنعمل ابداع مثل فناننا. ثالث وحدة معنا شو اسمها؟ فرح. طب okay اسمها فرح. صمتك مريب عادي، مشتاق له غيري فيه عادي، عمره الغدر ما يفيه عادي عادي حاجة. Okay okay so في كتار. Okay بس ما فيني اشوفهم كلياتهم، بس اكيد كلياتهم بجننوا. Okay وانا كمان عملت وحدة ونزلت لكم اياها على الانستا، واللي ما انه متابعني على الانستا يروح يتابعني هنيك، لانه هنيك بنزل هيك اشياء. Okay okay guys، هيك نكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. ان شاء الله تكونوا حبيتوا هالفيديو، وبشوفكم فيديوهات جاية. يلا bye.